عزيزتي جنين، الحياة هنا صعبة، وين ما بتطلع لقي فوضى. أبي بتخانق معي كل يوم وما بعرف شو ساوي. مش شاقة للأيام الحياة كانت جميلة. إمتى تغيرت الحياة هالقد؟ إلنا أكتر من 60 سنة على هالحال، من عمر بيوت بهدمولنا إياهم، من ربي شباب بيقتلولنا إياهم. بشر مثلنا مثلهم، ما حد حاسس فينا. نحن شعب واحد، وقد ما يحاولوا ما رح نتخلى عن حقوقنا. عمي توفى وهو شهيد، وما رح ننساه.